السلام عليكم ورحمة الله. هنشرح النهاردة دالة الفي لوك اب. دي دالة مهمة جدا في الاكسل. عن طريقها بنقدر نبحث عن قيم معينة بدلالة قيمة واحدة. فاجي هنا مثلا عامل المثال دوت ان انا ببحث عن البيانات دي بدلالة الاي دي. طبعا هنا في 5 عملاء بس، لكن في احيان كتير بيبقى في الشيت في مئات العملاء او الاف العملاء وانا عايز ابحث عن العميل. فبقوم كاتب 1005 مثلا، يطلع لي البيانات. اقول له 1002 طلع لي برضو بيانات العميل رقم 2. هنعمل كده ازاي؟ هنعرف في الفيديو دوت ازاي قدرنا نعمل دوت. هنمسح البيانات ديت وهنكتب هنا، هحط عمود قبليه لسبب معين هشرحه دلوقتي. هاجي هنا الفي اكس واختار في لوك اب واقول له اوكي. اللوك اب فاليو، الفاليو اللي هتبحث عنها ايه؟ يا اما اختار الخليه اللي فيها الفاليو او اكتب له الفاليو على طول. بس طبعا اختار الخليه عشان يبقى في مرونه، اقدر اما احب اعدل القيمه اعدل القيمه في الخليه على طول، مش كل شويه اخش على الداله واعدل القيمه. التيبل اري بختار الرينج اللي عايز اخد منه البيانات مثلا كده، وبنستعمل معاه F4. F4 بتخلي فيه دولار ساين قبل القيم، معناها ان القيم دي ثابته ما تتغيرش لما اجي انسخ الداله يمين او لتحت. اوكي. ولازم في التيبل اري يكون اول عمود هو العمود اللي فيه القيمه اللي هبحث عنها. ما ينفعش مثلا التيبل اري تبقى كده او يبقى كده، عشان كده انا ضفت عمود كده مش هيشتغل. ودي بتعمل مشكله كتير جدا للناس اللي بيستعملوا الداله ديت، ان هو اول داله ما بيبقاش فيه، اول عمود في الداله ما بيبقاش فيه القيمه اللي احنا بنبحث عنها. احنا هنا بنبحث بدلاله الاي دي، يبقى لازم اول عمود موجود في الرينج اللي انا بختاره هو الاي دي. وبدوس F4 طبعا زي ما قلت. بختار الكولوم اندكس، انا عايز ارجع بانهي قيمه. اقول له مثلا العمود رقم 2 عشان ارجع بالاسم، كتب لي الاسم. لو كتبت عمود رقم 3 يكتب لي هنا رقم التليفون. لو كتبت رقم 2 جاب لي الاسم. هنا بيقول لي عايز القيمة مطابقة 100% ولا أقرب قيمة ليها. طبعا بنختار 0 عشان يبقى اكزاكت أقرب، تبقى القيمة مطابقة 100%. بقول له أوكي. طلع لي اسم العميل كلاينت 2. لو غيرت 1005 دي المرونة اللي كنت بقول عليها، 1001 يطلع لي كلاينت 1. طيب أنا عايز أنسخ أو ناسخ كده. طلع لي نية. ليه طلع نية؟ لأن هنا غير لي عشان نسخت، غير لي القيمة ديت للسي 1. كان المفروض برضو أثبتها بF4. أنا اتعمدت أسيبها عشان دي غلطة بتحصل كتير جدا في التثبيت. فلازم أدوس هنا واختار F4. أوكي. وأدوس أوكي. برضو أنا سايبها دي غلط، بس أنا سايبها عشان خاطر أوضح حاجة معينة. وأقول له أوكي. وأقوم جاي هنا ساحب، جاب لي كلاينت لأني ما عدلتش رقم العمود. أدوس وأعدل رقم العمود 3 وأقول له أوكي. تمام. أجي أنسخها، جاب لي عدل عمود رقم 4. هيجيب لي ايرور ريفرنس ايرور. ليه الريفرنس ايرور ده؟ برضو خطأ بيحصل كتير. الخطأ دوت عشان مفيش أصلا في الرينج اللي أنا اخترته عمود رقم 4. أنا اخترت الرينج أيه؟ الرينج اخترته من بي للدي اللي هو ده. طب فين؟ ده عمود 1 عمود 2 عمود 3، مفيش عمود رابع. فأنا لازم من الأول أختار الجزء اللي هستخدم فيه أو اللي هحتاج إن أنا أرجع منه ببيانات. فاختار الرينج كله. أوكي. وأدوس F4 وأقول له أوكي. جاب لي كايرو. وأقوم ناسخ وأغير رقم العمود 5 كده. أما أغير رقم العميل يطلع لي بيانات العميل الجديد، الرقم يطلع لي البيانات كلها. طيب أنا هنا هدور على عميل واحد، طب أنا عايز أدور على عميل تاني. أقوم ناسخ كده ومنزلهم كده. هنا جاب لي البيانات. طب لسه الخلية دي فاضية، كتبت فيها رقم ما بيأثرش. ليه؟ ايه سبب المشكلة دي؟
سبب المشكلة ديت اللي انا قلت لكم ان انا متعمد اسيبها عشان اوضحها، ان هنا هوت انا مثبت قيمة الخلية، مثبت البي ومثبت ال11. لا، ما ينفعش اثبتها كده. انا بدوس F4 تاني بيخلي لي الدولار ساين ورا ال11 بس، معناها ان انا مثبت ال11. يعني لما اجي انسخ البي تتغير، لو انا نسخت بشكل افقي البي تتغير، تتحول لدي وتتحول لاي وتتحول لاف، لكن ال11 تفضل ثابته لو نسخت بشكل رأسي. برضو ده غلط، انا عايز انسخها بشكل عمودي، فيبقى ثبت البي، تبقى البي ثابته والمتغير هو العمود، الصف متغير هو الصف 11، فخلي الدولار ساين قبل البي فقط. ودي برضو مشكلة بتحصل لناس كتير. واقول له اوكي. هنا نفس الحكاية F4. اوكي، هنا نفس الحكاية F4. اوكي، هنا هو F4 تاني. اوكي، هنا F4. اوكي كده لما اجي انسخها اكتب هنا 1002 يطلع لي البيانات، 1001 يطلع لي البيانات، 1005 يطلع لي بيانات، وهكذا. في مشكلة تانية بتحصل لكتير من الناس ومش عارفين حل ليها، وبتضايق كتير جدا المشكلة ديت. هنا مثلا انا عامل المشكلة دي برضو نفس الدالة اللي احنا كنا عاملينها، بقوم كاتب هنا رقم العميل ما يطلعش. الله، طيب الفي لوك اب فيها مشكلة؟ لا، يدور على الاي 11 وهي قيمة موجودة. تيبل اري مظبوط، كولم اندكس مظبوط، رينج مظبوط. ايه المشكلة؟ المشكلة ان الخلية ديت الفورمات سيل بتاعها جنرال، فهو فهم ان ده نمبر، تمام. لكن هنا الخلية ديت هنا بيقول لك نمبر ستورد از تكست، الخلية تكست لكن القيمة اللي متخزنة فيها رقم، فبالتالي لازم يكون الخلية اللي بدور فيها تكست او يكون نمبر، لازم يكونوا نفس التايب، ما ينفعش واحد نمبر واحد تكست، يا الاتنين تكست يا الاتنين نمبر. فهنا هوت يا اما هنخلي دوت نمبر، ناخد الفورمات بنتر ونخليه تكست، تمام، وندوس انتر جاب لي القيمة، تمام، او ادوس كنترول زد، اوكي، واخلي اعلم عليهم كده واجي هنا واقول له convert to number، برضو كده هم اتحولوا الارقام والقيمة هنا رقم، فبرضو جاب لي القيمة. فلازم يكون الخلية اللي ببحث فيها وعمود البحث اللي هو اول عمود في الاري لازم يكونوا نفس الداتا تايب، نفس النوع. اتمنى يكون الشرح عجبكم. لو عجبك الفيديو برجاء ضغط لايك والاشتراك في القناة عشان يصلك اي جديد. هحط رابط الحلقة ديت على مصدر خارجي غير اليوتيوب عشان اللي يحب ينزلها بمساحة صغيرة وبجودة عالية، وهحط برضو لينك الشيت دوت عشان خاطر اللي يحب ينزله يستفيد منه او يطبق عليه. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.